هبه، لا تقولي لي ما هبه. هلا معقولة يكون قاتل له شي شرطي ومشلحه ثيابه؟ لك العمى بعيونك العمى. هلا هذا خفشة اسعاد خرف يقتل له شي شرطي. لك اي بيكون هيك طلع شي ضرب معه بالغلط. حتى لو طالع ضرب معه بالغلط، ضرب البارودة تبعه إذا صابوا للواح أنشأ يعلم علات عليه. بعدين إذا أسعد قاتل له شي واح بتشوفيه هيك مرتاح ما فرقانة معه. فشار بنص عينه. مين؟ مدير الناحية. اسمع اسمع، شوي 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 شوي. مختار، اعطيني عكازتك تقول لك. تفضل. اسمعوني مليح. لنجاح عملية المداهمة والتفتيش السليم بدنا نستخدم شو؟ خطة البنسة. شو؟ نعم. الكماشة يعني ولك. شو درس خراطة هو؟ ولك بخرطك على وجهك. ها اسمعني مليح. هذا البيت، هذا البيت، هذا شو؟ البيت سيدي. هسه ناس بتروح من هون وناس بتروح من هون، منداهم ومنفتش مليح، ماشي؟ أنا شو بشتغل أنا؟ أنت خليك هون، أنت شاهد يا مختار. يلا يلا شرفوا سيدنا شرفوا. شايفة الهيبة ولا؟ لك شايفة الهيبة؟ العمى لو كنت أنا مدير الناحية، العمى كنت فرمت الضيعة فرم. يلا تشوف، بدي اياك تروح هيك 3 فشخات 3 رجعات مشي عسكرية قدامي. يلا تشوف، 1 2 3، 1 2 3 4، لفي 2 3 4. يلا تحية عسكرية تشوف بالعداد. هي تحية ولا صرماية؟ هي تحية العمى بعيون عيونك. بدك تعملي تحية مثل العالم والناس ولا بدي كسروا لراسك؟ بدي الأرض تهز تحتك. يلا تحية بالعداد. يلا تشوف. بسم الله. لك العمى افتح عيونك، ما سمعتني؟ بسم الله. ولك شبك ليش ما عم بتقسم ليه؟ لك ما لك ما لك التحية. ايه؟ لك لمين ولا؟ لسيدي. اللهم احترامي سيدي، حياتي انت. سمعان بشيء اسمه فريزة، ثلاجة، قطب متجمد شمالي جنوبي؟ ها سمعان بيهن. ولك والله لجمد الاكسجين اللي بسلاعيمك. يا هم لالي يا هم لالي، انت ولك بدك تعلم على السلك؟ خير سيدي، ليش شوفها؟ والله يا حبيب قلبي ما بي غير كل خير. شايف البحر الازرق هذاك اللي وراي شو بي باخره؟ قبرص سيدي، قبرص. اها مضبوط، قبرص. ولك والله لخلي عواك يوصل لقبرص والله. خذوه جيبوه سيدي. سيدي سيدي. مجموعة العناصر اجتماع عندي. ابو نادر، ابو نادر، خلاص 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 خلاص، ابو نادر تعال تعال، خلاص قضبنا المجرم، قضبناه. مجرم؟ أنا مجرم؟ لك مجرم و60 مجرم، موتتنا من البرد. لك حولت من سرقة الجيش لسرقة الغسيل، لا وهي غسيل، غسيل السلك. معقولة هالشوفة؟ لك أنا مجرم، أنا ما دحشني ما دحشني. خذوا قدامي، خذوا قدامي، لا المجرم لشوف، امشي. ما دحشني هذا أسعد، ما دحشني. اسكت لك. يا شحميطك يا جودة، عن صحيح عوا بده يوصل لقبرص، والراحة اللي أكلها رح يبقى شي من فوق وشي من تحت. لا حرام عليك. لا ولا يودا، سكر راسك لجوا. سكر سكر، بدي اخذه معي احقق معه وادبه. يا ما الله شو تاخذوه تأدبوه؟ مش هالفلا سيدي. بس فلك هاي المرة خلي الفلقة علينا. ثاني مرة، شايفين هذا الجبل؟ شو بي وراه؟ البحر سيدي، البحر، البحر الازرق. وشو بي باخر البحر الازرق؟ قبرص سيدي، قبرص. بس ولك بس، والله لخلي عواك وعواي يوصل لقبرص اذا ثاني مرة بسمع بس انك ناشر انت وياه غسيل السلك قدام الرايح والجاي، فهمت؟